في فيديو قبل كده اتكلمنا عن ستايلات الديكور المختلفة واكتشفنا اننا نقدر ندمج اكتر من ستايل مع بعض عشان في الاخر نطلع ستايل خاص بينا احنا. بس لو تلاحظوا ان الستايلات كلها المتعارف عليها هي ستايلات غربية ملهاش دعوة بينا احنا كعرب وبعيدة شوية عن ثقافتنا العربية. طب معقولة يعني احنا ما عندناش ستايل عربي اصيل خاص بينا احنا؟ بالعكس، احنا عندنا اجمل واحلى ستايل هتشوفوه النهاردة. تعالوا نتعرف على الستايل العربي. تعالوا نشوف غرف النوم. تعالوا نشوف في الصورة اللي معانا دي ظهر السرير قد ايه هو جميل بالزخارف الإسلامية اللي موجودة عليه، وكمان وحدة الكومود أو الترابيزة مش عارفة دي ايه اللي موجودة، والأكسسوارز كمان اللي موجودة عليها شبه القلل دي فظيعة حلوة قوي. طبعا مش هنقدر ننسى النجف، شوفوا قد ايه هو حلو، حبيت شكل النجفة قوي. بس تعالوا نشوف الصورة اللي بعديها، ظهر السرير الخشب قد ايه رائع، قطعة فنية لوحده. عارفين يا جماعة الكومود كمان او الترابيزة اللي جنب السرير هم عاملينها بالخوص، حلوة جدا. يعني قد ايه التفاصيل الصغيرة دي فرقت في ستايل الأوضة كلها. وطبعا ده يعتبر دمج ما بين ستايل العربي والستايل المودرن، لانه زي ما انتم شايفين الستاير والزرع هو مودرن 100%، فالميكس ده تحفة جدا. حتى كمان النقوشات اللي موجودة على المخدة والوانها طبعا ستايل عربي جدا. ده ميكس تاني برضو ما بين الستايل العربي والستايل المودرن. طبعا باين قوي ان السرير ووحدة الاضاءة والستاير ان كل ده مودرن، وكمان شكل الكومود والاباجورات اللي موجودة عليه. هنا بقى ظهر السرير مش مرتفع قوي زي الصور اللي فاتت، شكله تحفة جدا. تعالوا نشوف شكل تاني من CNC برضو الخشب والكومود. بقى ركزوا لي بقى على الكومود اللي جنب السرير، نحاس يا جماعة، نحاس بجد، يعني حلو قوي قوي. وطبعا مش هنقدر ننسى وحدات الإضاءة التحفة الفظيعة دي. طبعا واضح جدا ان الصورة دي من اوتيل او حاجة، لانه الرصة دي رصة اوتيلات، بس يعني هي حاجة عبقرية جدا. بصراحة انا اغرمت بالستايل ده يا جماعة. هنا الفكرة برضو في ظهر السرير بقى ورق حائط مش خشب ولا جبس، وكمان وحدة الإضاءة ألوانها تحفة. تعالوا ندخل بقى على الحمامات. بصوا الألوان النحاسي في الحوض والنجف والفريم اللي على الحوض. بصوا الزخارف اللي موجودة ورا التويلت. يعني أنا مش عارفة يا جماعة والله، الله الله، الحوض النحاسي والزخارف اللي موجودة على المراية والزخارف اللي موجودة تحت الحوض. ايه الحوض ده؟ ايه يا جماعة ده؟ حلو قوي قوي. بصوا الستايل ده مختلف شويه، ما فيهوش نحاسيات بس معتمد اكتر على الزخارف والخشب اللي موجود في المرايه والخشب اللي موجود تحت الحوض مكان الرخامه، برضو شكله حلو قوي. هنا بقى الحوض انا وقفت عنده كتير، انا مش عارفه ده طبق هم حاطينه مكان الحوض، شكله عبقري جدا. والزخارف طبعا اللي موجوده على السيراميك شكلها حلو قوي، تحفه جدا. انا عارفه طول الفيديو عماله اقول حلو قوي تحفه جدا، بس بجد انا مبسوطه جدا وانا بتفرج على الصور. برضو ده ستايل تاني من السيراميك، عامل زي فكرة التعتيق كده، يعني كأنه حاجة مقشرة. وهنا ده ستايل برضو كمان من الستايلات السيراميك الحلوة قوي. تعالوا ندخل بقى على أشكال الدواليب والجزمات والكونسول والحاجات دي كلها، والحاجات اللي تنفع يعني بديل للنيش. عارفين الحاجات الصغيرة دي لما يتحط 2 جنب بعض ممكن تبقى بديل للبوفيه، يعني مش شرط البوفيه بقى، حاجة زي كده مثلا ممكن يبقى بوفيه صغنن جنب السفرة. الكومود، الجزمات برضو اللي عليها النقوشات العربية. وعندنا كمان ده ينفع زي البوفيه، عليه برضو النقوشات والستايل العربي. وده كومود حلو قوي برضو بالادراج. تعالوا ندخل برضو على شغل CNC بالستايل العربي، قد ايه هو جميل وشكله مختلف. وهنا كمان عملوا الابواب القديمة كأنها طابلوهات، وده برضو كله شغل CNC. وده بقى شغل الاولد كلاسيك، بس الاولد كلاسيك العربي بقى، الابواب والكراسي والترابيزات كمان. وده سلايدنج دور عاملينه على شكل باب قديم، شكله حلو قوي. انا حبيت بجد كل تفصيله في الستايل ده، ويا رب تكونوا انتوا كمان حبيتوه. كان نفسي اطول الفيديو عن كده بس انا مش عايزه اطول عليكم عشان عارفه ان انتوا بتزهقوا بسرعه. اشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامه.